Technoplanète. Information claire et nette. مرحبا بكم في كوكب التقنية. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه. أصدقائي الأعزاء، متتبعي قناة كوكب التقنية على اليوتيوب، وكذا مجموعة كوكب التقنية على الواتساب والفيسبوك، تحية لكم جميعا ومرحبا بكم في هذا التسجيل الجديد من تسجيلات التقنية. نزولا عند طلب بعض الأصدقاء، غادي نعمل واحد سلسلة بسيطة لشرح برنامج الجوز، وهذه السلسلة موجهة أساسا للمبتدئين لمساعدتهم في تعلم المبادئ الأساسية لتقنيات الحاسوب. إذن على بركة الله، أول شرح غادي نديروه هو تثبيت وتفعيل برنامج جوز 2020. إذن غادي نمشي للمجلد ديال الجوز اللي عندي. Ce PC, 2/26, sélection. Ce PC, document. Vue d'éléments. J 2020. Vue d'éléments, tableau vue d'éléments, possède 2 lignes, 4 colonnes, crack X64, 1/2, non sélectionné. إذن أول عنصر عندي في هذا المجلد ديال الجوز هو الكراك. غادي ننزل بالسهم الأسفل. J 2020.2001.70.400 offline X64.exe, 2/2, sélectionné. إذن هذا هو الجوز 2020.x اللي هو اكزيكيتابل اللي غنانستاليوه. غندير عليه اونطري، وكما كتلاحظوا انا كنستعمل الناراتور على افتراض انه كاين بعض الاخوان اللي كيكونوا عاد خداو البيسي جديد ما عندهمش لا انفيديا ولا اي قارئ اخر، وبما ان الويندوز 10 وفر لنا هذه الخدمه الناراتور، خصنا نستغلوها باش Volet. نانستاليو. Installation de JAWS fenêtre. J'accepte l'accord de licence case à cocher désactivé. والاشاره فالجوز عاده ملي كنلونسيو البروغرام دانستالاسيون كيطلع واحد الصوت خاص بالجوز كيجي مع الجوز، هو اللي كيساعدنا في الانستالاسيون. ولكن هذه المره انا حيت مشغل الناراتور ما طلعش هذاك الصوت ديال الجوز، اغلب عليه الناراتور وبقى خدام غير الناراتور. اذا الناراتور هو اللي غادي نانستاليو به الجوز. ها هي تفتحت لابوادو ديالو ديال الانستالاسيون ديال الجوز. اذا غادي نتحركوا فيها بالطاب نشوفوا شنو كاين. هو في البدايه مباشره حطنا على كازاكوشي جاكسبت، نسمعوها. J'accepte l'accord de licence case à cocher désactivé. اذا هانتوما سمعتوا جاكسبت كازاكوشي ديزاكتيفي يعني نون كوشي. اذا حنا الا بغينا نانستاليو برنامج الجوز خصنا نكوشيو هاد لاكاز هادي بلا بار اسباس، نديرو اسباس باش نكوشيو هاد لاكاز، Espace, activé. نديرو طاب، Installer, bouton, espace. كنلقاو بوطون انستالي، نزيدو طاب، Annuler, bouton. كنلقاو انيلي، نديرو طاب، Option, bouton. نديرو اسباس على الاوبسيون نشوفو شنو فيها. Espace, option fenêtre, langue du produit, français, 6/15, sélectionné. اذا هاد الاوبسيون فيها اللغات ديال البرنامج. هو في العاده برنامج الجوز في النسخ السابقه ديالو ما قبل 2018 كان كل لغه عندها النسخه ديالها، ما كانش حوزمه واحده فيها مجموعه ديال اللغات. مثلا كان الجوز انجليزي، الجوز فرنسي، الجوز عربي. ولكن بدايه من 2018 ولا الجوز كيجي حزمه واحده فيها مجموعه ديال اللغات، انت كتختار اللغه باش بغيتي تانستاليه. وعلى هذا الاساس الجوز ملي كان انستاليو في شي ويندوز كياخد اللغه ديال داك الويندوز في الغالب. دابا انا عندي الويندوز باللغه الفرنسيه، الجوز غادي يتانستال باللغه الفرنسيه، الا في بعض الحالات القليله اللي منها اننا اذا كنا مغيرين اللغه في بعض الاعدادات في الويندوز، منها البلاصه ديال ملي كندخلوا لريجيون اي لونغ وكنلقاو تما اونغلي ادمينستراتور، الا كنا دايرين تما اللغه العربيه فاغلب البرامج هنايا كتانستال باللغه العربيه، وبالتالي ربما حتى الجوز
يتفتح لنا هنايا باللغه العربيه، وكنجيو لهنا وكنختاروا اللغه اللي بغينا. اذا بغينا اللغه العربيه كنختاروا اللغه العربيه، بغينا الفرنسيه كنختاروا الفرنسيه. واذا كان عندنا الويندوز الاعدادات ديالو بار ديفو، فمباشره غنديروا بوطون انستالي لانه غادي ياخذ اللغه ديال الويندوز. اذا انا عندي الويندوز الفرنسي، والاختيار اللي عندي هنايا هو اللغه الفرنسيه. غادي ندير طابل اوكي ونواصل التثبيت. OK, bouton, espace. ندير اسباس على اوكي. Espace, installation de JAWS fenêtre, option, bouton. ندير طاب حتى البوطون انستالي. Document. J'accepte l'accord de licence case à cocher activé. هذه سبق لنا كوشيناها من قبل. ندير طاب Installer, bouton, espace. بوطون انستالي. 0% barre de progression. اذا ها هو الجوز كيت انستالا. غادي نتسناو راه تم العمليه ديال الانستالاسيون. 8%, 16%, 25%, 33% barre de progression. 41% barre de progression. 50% barre de progression. 58% barre de progression. والفتره ديال الانستالاسيون كتختلف من حاسوب الاخر. فانا سبق لي انستاليتو مرارا في هذا الحاسوب هذا، ولذلك ما غاديش ياخذ وقت طويل. ملي كان انستاليوه اول مره ربما كياخذ وقت طويل لانه كيتيلاشارجي بعض المكونات ديالو. انا سبق لي انستاليتو من قبل، اذا اغلب المكونات راها موجوده، غادي تانستالا بسرعه. 66% barre de progression. 75% barre de progression. 83% barre de progression. Fermer, bouton. اذا تمت عمليه الانستالاسيون ديال الجوز، بقى لنا نديرو التفعيل ديال الجوز. الكراك يمكن لي نديرو دابا، ومن بعد ندير اسباس على فيرمي وغيرو ديماري الحاسوب، ومن بعد غيطلع الجوز مفعل ماكتيفي عادي. وإلا درت فيرمي دابا قبل ما نفعل الجوز، غيرو ديماري الحاسوب وغيطلع الجوز كيطلب لنا لاكتيفاسيون. وفي هذه الحاله هذه خصنا نكيتيو الجوز ونجيبو الناراتور بالراكورسي ديالو المعروف اللي هو كونترول ويندوز اونتري، باش نكراكيو به الجوز بالطريقه اللي غنديروها دابا. اذا غادي نرجع للدوسي ديال الجوز، ندير الت طاب J2020.2000. غادي نمشي للمجلد التفعيل كراك. Crack X64, 1/2, sélectionné. غندير عليه اونتري. Vue d'éléments, tableau vue d'éléments, possède 3 lignes, 4 colonnes, certificate.ser, 1/3, non sélectionné. اذا عندي اول عنصر هو certificate.c. ونشوف العنصر الثاني GFW.exe, 2/3, sélectionné. نشوفوا العنصر الثالث TAB.tb, 3/3, sélectionné. TAB.tb. اذا عندنا ثلاثه ديال العناصر في الكراك. هاد العنصر الاخير هذا ما كانش في النسخ السابقه، فوقاش ظهر في النسخه الاخيره ديال 2019 اللي هي نسخه سبتمبر 2019، وضروري من اننا نحطوه مع الكراك حتى هو. الا ما حطيناش راه ما غيتاكتيفاش الجوز. اذا غنسيليكسيوني هاد الجوج ديال الفيشي ونمشي نحطهم في المسار ديالهم ديال لانستالاسيون ديال الجوز. نسيليكسيونيهم، غادي نوقف على GFW.exe, 2/3, sélectionné. نحط يدي على كنترول ونهبط مره واحده. TAB.tb, 3/3, non sélectionné. كننزل بالفليش وندير اسباس هنايا باش يتسيليكسيونا العنصر الثاني. Espace, TAB.tb, 3/3, sélectionné. وندير كنترول سي باش ندير كوبيي، ناخذ نسخه كنترول سي سي ونمشي للديسك لوكال سي. Ce PC, 2/27. ندير اونتري على سو بي سي. Ce PC fenêtre, vue d'éléments, bureau, 1/10, bureau, non. وندير حرف الدي باش نوصل بسرعه للديسك لوكال سي. Document, 2/10, disque local, C. ندير اونتري على 8/10. سي Vue d'éléments, tableau vue d'éléments, وندير حرف بي
باش نوصل بسرعة البروغرام. Programme data, 4 sur 8, بروغرام sélectionné. داتا هذا لا، ندير حرف بي مرة أخرى. Programme, 5 sur 8, هذا هو sélectionné. المطلوب. بروغرام ندير عليه اونتري، Vue d'éléments, tableau vue d'éléments, possède 20. وندير حرف اف باش نوصل بسرعة الفريدوم سيونتيفيك. Freedom Scientific, 4 sur 29. هذه هي ندير عليها اونتري. Vue d'éléments, tableau vue d'éléments. ندير حرف جي باش نوصل بسرعة للجوز. JAWS, 4. ندير عليها Vue اونتري. d'éléments, tableau vue d'éléments, possède 2 lignes. هنا انا عندي ديجا مانستاليت جوز 2019 ودابا انستاليت الجوز 2020، يعني عندي جوج ديال النسخ ديال الجوز هنايا. اذا غنهبط بالسهم الاسفل. 2020, 2 sur 2, ها هي sélectionné. 2020 ندير عليها اونتري. Vue d'éléments, tableau vue d'éléments, possède 29 lignes. هنا غندير كنترول في باش نكولي داك الجوج ديال الفيشيات اللي نسختهم من قبل. V. Remplacer ou ignorer les fichiers fenêtres, copie. او عطاني هنايا رومبلاسي و انيوري لي فيشي، لانه ديجا كاين هنا واحد الفيشي سميتو جوز دبليو بوان اكس، غندير اسباس باش نرومبلاسيه. Espace, suspendre, continuer avec des droits d'administrateur automatique. غندير اسباس على هذا الميساج هذا كونتيني ودو ادمينستراتور، ندير عليها اسباس. Espace, suspendre, continuer avec des droits d'administrateur. عاود ندير اسباس مره اخرى. Espace. 2020 fenêtre, vue d'éléments, tableau vue d'éléments, possède 30 lignes. اذا هنا كليت هنا داك جوج فيشيات ديال الكراك، غندير الت اف 4 باش نغلق هذا الدوسي هذا، Installation de JAWS fenêtre, وغادي نرجع للدوسي ديال الكراك. CrackX, غادي نمشي لانستالي سيرتيفيكا. هاد السيرتيفيكا ماشي ضروري انستاليوها في الاخر ولا في الاول، المهم فوقاش ما انستاليناها ماشي مشكل. انا خليتها هي الاخرانيه ماشي مشكل، ما لا تغير من الامر شيء سواء انستاليناها هي الاولى ولا الاخرانيه. Certificate.ser, 1 sur 3, sélectionné. اذا هذه هي السيرتيفيكا. غادي نديرو ابليكاسيون. Contexte, ouvrir, élément de menu, touche de menu haut. Installer le certificat, élément de menu, touche de menu. Assistant importation du certificat fenêtre, utilisateur actuel, case d'options, sélectionné, Alt et U. Bienvenue. هنا عندنا جوج ديال الخيارات غادي نزلو بالسهم مره واحده. Ordinateur local, case d'options, sélectionné, اورديناتور لوكال نوقفوا عليها ونديرو طاب. suivant, bouton, Alt et S. عندنا هنا بوطون سويفون نديرو عليها اسباس. Espace, assistant importation du certificat fenêtre, sélectionnez automatiquement le magasin de certificats en fonction du type de certificat, case de... هنا ايضا عندنا جوج اختيارات غادي ننزلو بالسهم مره واحده. Placez tous les certificats dans le magasin suivant, case d'options, sélectionnez, Alt ونديرو et P. طاب. Magasin de certificats, modifié, نزيدو en طاب مرة lecture أخرى. seul. Parcourir, bouton, نديرو Alt et espace على espace. parcourir. Sélectionnez un magasin de certificats boîte de dialogue, personnel, 1 sur 19. فتحت لنا واحد القائمه غادي ننزلو مره واحده بالسهم. Autorité de certification racine de confiance, 2 sur 19. ونديرو Sélectionner. طاب اوكي. OK, bouton. نديرو اسباس على اوكي. Assistant importation du certificat fenêtre, parcourir, bouton, Alt et R. Les Arjana magasins de parcourir, certificats غادي sont نديرو des طاب. suivants, bouton, Alt et S. عندنا هنا سويفون نديرو عليها اسباس. Vous avez spécifié les paramètres suivants. Tableau, vous avez spécifié les paramètres suivants. Possède 2 lignes, 2 نديرو colonnes. طاب. Sortie de la table. Terminé. Bouton, Alt et T. نديرو اسباس على تيرميني. Espace, assistant importation du certificat boîte de dialogue, OK, bouton. L'importation espace à a la OK. réussi. Impossible de déplacer le curseur du narrateur. Certificate.ser, 1 sur 3, sélectionné. اذا درنا اسباس على اوكي ورجعنا للعنصر ديال السيرتيفيكا. غادي نعاودو نديرو ابليكاسيون Contexte, menu, وننزلو بالسهم الانستالي لو سيرتيفيكا. ouvrir et installer le certificat, élément de menu, touche de menu نديرو N. انتري. Assistant importation du certificat fenêtre, utilisateur actuel, case d'options, sélectionné, Alt et U. Bienvenue. غادي نديرو نفس العمليه، غادي ننزلو بالسهم مره واحده. Ordinateur local, case اورديناتور لوكال ونديرو طاب. suivant, bouton, Alt et S. نديرو اسباس على سويفون. Espace,
assistant importation du certificat fenêtre, sélectionné automatiquement. عاود هنا عندنا جوج ديال العناصر غننزلوا العنصر الثاني بالسهم. Placez tous les certificats dans le magasin suivant, case d'options, sélectionner, tab. magasin de certificats, modifier, tab مرة en أخرى. parcourir, bouton, Alt et R. نديروا اسباس على باركورير. Espace. Sélectionnez un magasin de certificats boîte de dialogue, personnel, 1 sur 19. فتحت لنا القائمة مرة أخرى. هنا غادي ننزلوا للعنصر الخامس، ننزلوا بالسهم الأسفل العنصر الخامس. Autorité, confiant, autorité de certificat, éditeur approuvé, 5 sur 19. ها هي إيديتور أبروفي، هي الخامسة، العنصر الخامس 5 sur 19. نديروا طاب، OK, bouton. نديروا اسباس على أوكي. Assistant importation du certificat fenêtre, parcourir, bouton, Alt et R. Les magasins de certificats sont des zones système. ونديروا طاب، Suivant, bouton, Alt نديروا et S. اسباس على سويفون. Vous avez spécifié les paramètres suivants. Tableau, vous avez On dirait au spécifié. Sortie de la table, terminé, bouton, Alt نديروا et T. اسباس على تيرميني. Espace, assistant importation du certificat boîte de dialogue, OK, bouton. L'importation a réussi. إذا قالنا لامبورتاسيون ا ريوسي، بوطون اوكي، نديروا اسباس على اوكي. Espace, Crac X64 fenêtres, vue d'éléments, tableau vue d'éléments, possède 3 lignes, 4 colonnes. وبهذا تمت العملية ديال تفعيل برنامج الجوز. وهنا غادي نرجعوا لداك لابواط دانستالاسيون دو الجوز ونديروا اسباس على فيرمي وغيروا ديماري البيسي، وغيطلع الجوز مفعل ماكتيفي خدام عادي. نتمنى يكون هذا الشرح مفيد لكم، ونلتقي في شرح آخر إن شاء الله. شكرا على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.